8 اذار نحتفل بهذا العيد، وهذا عيد الامراة العربية والامراه اليزيديه، ونحتفل وكل الشعوب وكل الحريم النساء العربيات واليزيديات والكرديات كنا نحتفل بهذا اليوم، واحنا نستنظر هذا اليوم على حر من الجمر، ويوم المقاومة ويوم الحر ويوم الشجاعة ويوم النصر، يوم الحر، تبين المراة القوية بهذا اليوم، ونستنظر هذا اليوم. والمرأة حرة والمرأة حياة حرة، واحنا الحريم نظل باقيات وصامدات ومنصورين. جن جني آزادي، جن جني أنا آزادي. واحنا مجتمعين بهذا اليوم يوم 8 آذار، احنا نساء اليزيديات والعربيات مشاركين بهذا اليوم، اليوم النصر، يوم 8 آذار، ذكرنا بالمناظرة وبالكفاح وبالقوة، ونفتخر بهذا اليوم، وإن شاء الله كل أيامنا 8 آذار. وشكرا. ونحتفل ب 8 آذار وإحنا والأزيدية والعرب، ونتمنى من نساء العالم كله أن تشارك معنا وبقوة المرأة. نطالب من جميع نساء العالم أنها يشاركون معنا بهذا الاحتفال. اليوم هذا نضال يوم المرأة. حياة حرة، المرأة حياة.